بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا هذه بيل زفيرة فيها تضييع زيت، فيها كعبة براويل تضيع في الزيت. عندنا الفريجيران، هذا الفلتر يجي فيه، الفلتر يجي في الفريجيران مش فيه تضييع زيت، مش نحلو الكرو هذايا. وعندنا براويل، عندنا حاجتين هم يضيعوا في الزيت، عندنا الفريجيران وعندنا البراويل تاع البولي اللي يدور الفيربلوكان هذيك باش نحاها. نروح لكم ونجي. عندنا هذه البولي هذه تجي في تحتها، تحت منها تجي كعبة براويل. كعبة براويل هي اللي تحصر الزيت باش ما يخرجش الزيت لبرا. هاو تشوف الزيت هذا كل الحالة نتاع الزيت، هذا كله زيت. اخذلون الزيت كيفاش ولا الشيء يعني خرج على برا، باش نحاولوا نحلوه ونوريكم كيفاش حليناه وكيفاش. اول ما نبدو بهذه بالديريت هذا نحوه، هذا الديريت تاع التيربو نحوه. هذا نقلقهم شوي. حلو هذا زوز بيانات بثمانية. عندنا كعب كوري كيف. هذا الديريت نحلوه. ترى امريكان. عندنا الديريت تاع الفلتر كيف نحوه اللي هو هذا، اللي هو هذايا. الامريكان هذا حلوه كابتن فيس. هذا الكاس تاع الفلتر سيلانسيو نحوه.
عندنا في الكرواي لازمنا نحاها قبل كل شيء. نقص عليها هكا، عندنا مفتاح نقص عليه. نحو الكرواء. هذه الكروة النحاء بعدها على جنب. اعطيني 24. أربعة وعشرين ورولونش يجي في ال24. حط بريمير وانزع الفرن. رسايب ساسا. عندنا هذه البولي خفنا البولا هذا خفناه هكا حليناه. البولا هذا النحو هذا البولا تروح حلوه. هذه البولي نجبدوها هذه البولي خضروها كيفاش نفخها بالزيت. هذه البولي خضروها كيفاش منفخة بالزيت كلها زيت. وهذه هنا البراويل كاع البراويل شوفوها بالزيت كلها. هذه كاع البراويل. هذه البراويل وليش يا اخي اتكلم. هذه كانت براويل هاي. هذه البراويل هذه نشروها ونبدلوها غيروها تولي جديدة. مش معاش يضيع الزيت. اخسروها هنا يبست تولي تضيع الزيت برشا. هذه البراويل شيرة البولي هاي كيفاش تركبها. خسروه كيفاش. هذه البراويل تركب هكا تجي هكا في البولي هكا تركبش تدور عليها. هذه البراويل هذه يبس تولي ضيع في الزيت. طبعا نوروكم كي نبدو نركب ونزيدو نوروكم.
هذه تاع اوبيل زفيرة، موتورها 2 لتر، الموتور نتاعها 2 لتر هذايا. عندنا هذه الفريجيرون تضيع في الزيت، نغزلوها كيفاش كلها زيت من تضيع، وعندنا من هنا تضيع زاد هاو تسرب زاد من هنا، هذا كله يسرب في الزيت. فيها جوانات هيك كعبتين جوان منا وجوان منا باش نبدلوه، انا نوريكم كيفاش باش نبدلوهم.